مرحبا حبايبي، أروع كعكات اليوم حبايبي، كل عام وانتم بخير. كعك بالطحين وكاستين بسميد فقط بس يا قلبي. هلقيتن بدي أحط كمية الطحين اللي أنا بدي أبلش فيها. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. وبنحط كيلو ونص طحين ونص كيلو سميد، كيلو ونص طحين ونص كيلو سميد، يعني صاروا قديش؟ الكيلو ونص طحين 10 كاسات، والكاستين سميد صاروا 12 كاسة. بإمكانك تقيميهم الكاستين سميد وتعمليه طحين فقط لحال، يعني 2 كيلو طحين. فهمتوا علي؟ يعني 2 كيلو طحين. إذا بدكيش السميد عوضي السميد بدل الطحين، يعني عشان يصير عندك 2 كيلو طحين. دهن يا قلبي بدنا مقدار 5 كاسات دهن. إن شاء الله تحطي سمنة زبدة، بس إذا حطيتي زبدة ما تغلي الزبدة، الزبدة بتنحرق. لازم يعني تحط، إذا بدك كلها زبدة ما تغليها. أنا حطيت سمنة وزبدة وزيت زيتون، حطيت كاستين سمنة وكاستين 3 كاسات سمنة وكاسة زبدة وكاسة زيت زيتون، وحطيتهم بدي أقدحهم على النار. حطيت فيهم خبزة صغيرة بس أشوفها إنها انقلت خلاص كده. حطينا يا حبايبي هنا البهارات اللي عملناها بصفحتي، حطيت معلقتين 3 زي انت الكمية اللي بدك إياها، وضفت من عندي كمان سمسم وحبة البركة، واللهم صل على سيدنا محمد، نص كاسة حليب بودر ونص كاسة سكر وذرة ملح. بنخلط كل الكميات مع بعض إلا الدهن، لازم يقدح الدهن يا قلبي، لازم يقدح. ليش بتقدح الدهن يا أم محمد؟ بنقدح الدهن يا حبيبتي عشان يضل عندك أكبر وقت ممكن، ما يتغير لونه ولا يجنن ولا هيك يطلع طعمه كأنه زيت قديم ولا حاجة. لازم الخبزة تتحمص كأنها انقلت. شايفين الحمصة؟ الخبزة كأنها انقلت. هذه الرغوة من الزبدة يا قلبي، لأنه الزبدة هي فيها مية. هذه الرغوة من الزبدة. وصل درجة الغليان، اعملوا حفرة بقلب الطحين وديري. وأنا بدي البركان هذا، أنا بدي البركان هذا، السر في البركان هذا يا قلبي. حيسهل عليك لف العجين، وحيسهل عليك يضل عندك زي ما حكينا فترة طويلة، ما يصير فيه له لا طعم غريب ولا مجنن ولا مزيت ولا حاجة. سخن، ديري بالك ما تخلي حدا جنبك، وانت كمان خدي بالك. ومعلقة خشب حركي، خليه كله يتجانس مع بعضه، وبس يبرد بنكمل الشغل. زي ما قلت لكم اذا بدك تحطي زبدة لحال، الزبدة ما بتنغلى يا قلبي، اذا انغلت انحرقت وخربتي كل حاجة. في ناس بيقولوا لك الزيت برضو، طبعا الزيت ما بنغلى، هو زيت الزيتون، لانه احنا بس خلطنا مع زيت زيتون وسمنة وزبدة. مقدار عندنا 2 كيلو اللي هم ال10 كاسات، كيلو ونص وكاستين سميد، صاروا 2 كيلو. بدهم كيلو دهن، بدهم كيلو دهن. هلقيت بنيجي للتمر، حطينا عليه شوية سمنة وشوية حوايج كعك وشوية قرفة وشوية سمسم وحبة البركة، وبنعجنهم مع بعض. واحدة بتقولي ليش التمر بنشف يا أم محمد جوا الكعكة؟ يا حبيبة قلبي، حط على على التمر شوية ماء ورد، شايفين؟ حطي شوية ماء ورد، حطي لك 3 معالق تقريبا ماء ورد وعجنيهم، حيطلع طري ولا أروع من هيك. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله كده تمام. بنبل ايدنا، بنتفت سمنة وبنملس العجينة وبنتركها بس نخلص عجينة الطحين. هالكده بنرجع له، هو صار لسه في والله سخونة، شايفين ايدي كيف صاروا حمر حمر، لسه في سخونة. ما تحط الخميرة يا قلب، بدنا نحط خميرة، ربع معلقة خميرة يا بنات ممسوحة، ربع معلقة صغيرة خميرة ممسوحة. شايفين؟ يعني قد ما تقدري ما تخليها عالية، خليها ممسوحة معلقة الخميرة مع معلقة سكر ودوبيها. ما تحط الخميرة وال شو اسمه سخن. حطينا هلقيت ايش يا قلبي؟ حطينا كاسة مية. ما بدي احط حليب لانه انا حطيت بالاول. اذا ما تحطيش حليب بودر في الاخر بتعجني بحليب سائل، وهو كمان اصلا هو الكعك الفلاحة دي يعني طول عمرنا بنغسل بنفركه او بنعجنه بمية، ولا حليب ولا غيره ولا غيراته. شايفين وكيف طريقة العجن؟ هذا أسلوب العجن، لازم تعطي الكعك حقه بالمية. واحدة بتقول لي عملته وتفتفت، تفتفت. هاي الخميرة يا بنات حطيتها، حطينا أول شي كاسة وحطينا شوية الخميرة هذه حوالي ربع كاسة، ولسه بده مية، لازم أعطي العجينة حقها بالمية أشربها. بتقول لي واحدة سويته وتفتفت مني. يا حبيبتي انت ما اعطيتيه حقه بالمية، شفتيه لما معاك هيك ولمتيه على بعضه وخلاص، ما بزبط. لازم تخليه ياخد حقه بالمية. مش حطيتي لك كاسة مية ولا كاسة ونص مية وقلتي خلاص، لا يا قلبي، لازم ياخد حقه ويشرب كويس، تلاقيه كله تشرب كويس منيح. وابرمي الحبة وتنيها زيك، ما كسرت معناته شغلك مزبوط. وبعدين عين الحر ميزان، يعني انت بتتحكمي. واحدة بتقول لك البسي كفوف، يا اختي البسي كفوف، انا مغسلة ومتوضية ونعمة الله. هاي عملنا، بلشنا نشتغل، وهلقت حنخبز يا بنات، وحتشوفوا اروع كعك باذن الله. ما تكتري تمر بالعجينة عشان ما تقوليش شقنحت مني تشقح. أنا موجودة عندي الطريقة كمان على صفحتي قبل هيك يا حبايبي. هاي الكمية بلشنا، وهي بلشنا خبزنا، وعلينا وعليكم بالعافية. أروع كعك، إشي فاخر من الآخر. زي ما قلت لكم لازم تعطي العجينة حقها بالسوائل اللي هي المية، ما تشوفيها لمت معك وتقولي خلص هيك. لازم تكون عجينتك طرية ولينة عشان تعطيك نتائج مزبوطة. شوفوا، شوفوا الجمال، شوفوا الجمال، شوفوا الروعة. الله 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 يا أم محمد.